هبقى كده المنيو حلو. انت مالك؟ ايه ده استني، طب استني، ما انا بس المنيو بس كده انت حلو ما نفتحه مع بعض. انت تفتحيه لوحدك ازاي؟ ازاي تفتحيه لوحدك وتبص فيه لوحدك كده؟ بقول لك ايه، هو انت العيد هتقضيه كده على الموبايل؟ يعني مفيش ولا اي خروجه ولا اي؟ الناس بتخرج وبتروح وبتيجي وبتنزل. هو في اجمل من الواحد يقعد في البيت كده لا طبعا. طب انت عايز ايه يعني؟ ان شاء الله حتى يعني اي حاجه، عزمني على اي حاجه يا اخي. احنا متغدين و100 فل و14. مش هقول لك غديني بره، اديني وفرت لك اهو حق الغدوه. شربني بقى اي حاجه، حاجه ساقعه حاجه سخنه، ان شاء الله ازازه ميه معدنيه حتى. ازازه ميه معدنيه؟ لا اشربك قهوه. قهوه؟ اه ماشي وانا موافقه. قهوه بس. قهوه بس. ايه اقصد يعني قهوه؟ قهوه كده يعني انت عشان مستخسر يعني طلبت لا اي لا حاجه؟ لا لا، ما اقصدش يعني، اقصد ان ايه، ما تقصد قهوه ايه؟ قهوه ونيجي عشان انا عايز بس. طب يلا قهوه بس. ماشي. انت قافل المنيو ليه؟ انت ما تفتح المنيو عشان نختار ونشوف احنا عايزين ايه. افتحه انت ليه؟ قاعد بقالك ساعه والمنيو مقفول. طب افتحه ليه؟ تفتحوا ليه؟ عشان نشوف احنا هنجيب ايه او طب احنا هنختار ايه وهنشرب ايه. احنا مقررين من قبل ما ننزل هنشرب مقررين ايه؟ شو انت هشرب؟ عايز قهوه ساده باين او لا انا كنت بديك مثل يعني. مثل؟ بقول لك نشرب حاجه سخنه، حاجه يعني قهوه اي حاجه. ده كان مثل بس بديهولك في البيت، لكن ده مش الكلام الاخير يعني. انت عايز تفتح المنيو دوت وتشوف الاصناف كده وتنقي وكده؟ طبعا. طبعا. شوف هنجيب ايه، ممكن كيك ولا تشيز كيك ولا. بيفتح المنيو بيحير نفسه. بيحير نفسه؟ بيحير لا نفسه. لا يفضل بقى يلاقي حاجات كتير يختار لا خلاص اطلبك انا عشان انت ده. خلاص بص انت اركن على جنب كده وانا هختار لك اللي انت عايزه. انت ما تحيرش نفسك. لا ده انا يعني انت بتقول بتحتار، انا مش عايزه اتعبك معايا، انا هختار لك. مش انا دلوقتي، مش انا اللي عازمك. احنا مفيش ما بيننا الحاجات دي. لا مش انا اللي عازمك. انا وانت واحد. مش انا اللي عازمك. طالما انا اللي عازمك خلاص انا اللي. لا ما ينفعش. افرض انت اخترت حاجه مثلا مش على ذوقي، انا مش عايزاها، انا مش حباها. انا حاسه انت عايز تختار حاجه على حسب السعر. لا عايز تختار. لا السعر ده مش في بالي ابدا. لا. وعشان خاطر اثبت لك حسن نيتي المنيو هفتح وهطلب. هطلب اللي انا عايزاه. ماشي اهو تحديد. انت مخرج خالص في العيد. لا عينيا. طيب ماشي. هبقى كده المنيو حلو. انت مالك؟ ايه ده استني، طب استني، ما انا بس المنيو بس كده انت ما نفتحه مع بعض. انت تفتحيه لوحدك ازاي؟ تفتحيه لوحدك وتبص فيه لوحدك كده؟ واحنا هنفتح محل، هنفتح افتتاح، هنفتح معرض. لا انا اللي اختار. استني اهو. لا انا اللي اختار مش انت. ماشي. لا صفحه خليكي في الصفحه دي. ماشي. رجع بص. وانا هراجع المنهج. دريت بص يعني مثلا الصفحه يعني كل ده يمكن. يا نهار اسود. لا دي حاجات ما بناكلهاش خالص. خلينا في الصفحه دي. يعني انت انا حاسه. بصي قهوه تركي اهي. وطبعا مش رخيص يعني، بس يعني عارف انت محسسني بايه؟ ان انا مثلا عند المستر بتاع يارا وبيقول لي ذاكري لها وما تذاكريلهاش، بيقول لي مثلا الصفحه دي مهمه ذاكري لها والصفحه دي ما تذاكريلهاش. انا الوقت عندي غير متسع بالطريقه دي. انا عايز اشرب القهوه عشان عايز اروح، عشان في ناس عايزه ناس. انت مش في اجازه؟ في مكالمات وكده، وفي ناس عايز ابعت لهم شغل وكده على الواتس. ان شاء الله انا هختار اللي انا عايزاه. اللي انت عايزاه ماشي. اختار اللي انت عايزاه. انت مالك وشك اصفر كده ليه؟ لا ابدا. لا انا حاسه انت وشك والله لا تاخد. والله. لا سيب التيشو ده، سيب المناديل دي. ماشي يا ستي انا ما تاخدهاش. طيب ماشي. عندنا هنا مش بقول لك انت عايز تختار السعر. ايه ده؟ والله العظيم والله لمصلحتك. والله العظيم لمصلحتك. ليه مصلحتي؟ عشان ايه يعني؟ عشان ايه؟ بصي في قهوه تركي وقهوه تركي دوب. طبعا الدوبل دي غلط عشان بتبقى كبيره وبتتعب المعده. وفي قهوه نكهات، والنكهات دي برضو والله العظيم الدكاتره قالوا غلط، لان بيبقى عليها كريمات وعليها حاجات زي كده. انت خليك في القهوه التركي. كفايه المكان يعني. هو بيقول لك القعده هي اللي يعني، والصحبه الحلوه هي اللي بتعمل الجمال بتاع القعده. يعني انا معاكي كده خلاص، ما تدققيش بقى في التفاصيل بتاع. بص عشان بس في مكالمه مهمه هرد عليها. ما تختاريش غير لما اجي. لا خد راحتك على ايه؟ اطمن. ما تختاريش. هرد على المكالمه بس عشان ايه؟ ناخد راي بعضنا كده واحنا بنختار. ماشي يلا سلام. اطمن. لما اختار بقى ايه اللي انا عايزاه كده عشان افرق.
بتدور عليا؟ انت غلطت الترابيزه ولا ايه؟ اللي جابك هنا؟ غلطت الترابيزه؟ مش كنا قاعدين هناك؟ لا هي دي نفس الترابيزه. امال ايه انت قعدت عند ناس طلبه ولا ايه الحاجه دي؟ ناس طالبه؟ الناس هي اتلخبطت، البنت اتلخبطت نزلت حاجه كده من نفسها ولا ايه؟ لا انا طلبت الحاجات دي. انت طلبتيها؟ بص طلبت لك القهوه اللي انت عايزها، مش انت عايز قهوه؟ انا عايز قهوه؟ ما انا كنت طالب قهوه. طب طب مش انا طلبت الحاجات اللي انا عايزاها. حاجات ايه؟ انت مش قايله لي اصلا انا عايز كابتشينو. انت مش قايله لي انا عايز اشرب قهوه؟ انا قلت لك ده كلام بس، يعني قلت لك انا كنت بديك مثل بس انا عايزه اشرب ايه، انا جايبه حاجات شبه القهوه يعني ما بعدتش قوي، جايبه الكابتشينو، جايبه التشيز كيك. انت بتعمل ايه؟ انت بتعمل ايه؟ يعني انت مش خدت عارف. الطبق ده عندك. اصل انا مستغرب ازاي نعمل تليفون الاقي الحاجات دي كلها نزلت. احنا مش قلنا هناخد راي بعضينا كده؟ لا ماشي، انا لما انت قلت لي انا عايز قهوه نزلت لك القهوه، جبت الحاجات اللي انا عايزاها بس. انت ريدي تنزل كده وانا مش موجود يعني؟ ليه هتخاف يعني هتخاف منك ولا ايه؟ انا مش فاهمه يعني. طب ماشي بقى التشيز كيك اللي انت استني بدل ما استني. ايه نعم هتعمل ايه يعني؟ مش فاهمه. انا عايزه لو سمحتي التشيز كيك ده بتاعي. لو سمحت انا هاخد التشيز كيك بتاعي. ايوه واخد الكابتشينو بتاعي وانت بقى خليك في القهوه بتاعتك. يعني في الاخر انت عمال تبص على ايه؟ مش فاهمه ايه ده كله في ايه؟ انت مالك مصدوم كده ليه؟ مفيش اي رياكشن. لا مفيش. ايه؟ مفيش حاجه. حسب الله ونعم الوكيل. حاسبين عليا؟ حسب الله ونعم الوكيل. انتوا بتقولي عايز اشرب قهوه تاني بقى، انا اللي شربت القهوه وانت بقى الله يسهل. يلا بقى اطلع، يلا بينا، يلا سلام.